مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين. الله أكبر الله أكبر. صدقا ودائما وابدا وعدلا ويقينا لا اله الا الله. اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه، آت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الوسيلة والفضيلة، وابعث اللهم قوما محمودا والدرجة الرفيعة التي وعدته، واجزه عما خير الجزاء، إنك لا تخلف الميعاد.